بسم الله الرحمن الرحيم وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك. الله ما شاء الله كده كده. قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم. قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا. الله قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده. الله ما شاء الله. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا الله ما شاء الله ما شاء الله. الله قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
ولقد أخذنا فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. الله الله الله. Narai takbir. Syekh Salah Sulaiman. Syekh Salah Sulaiman. إذا هم حسنة قالوا لنا وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه Allah Allah. Allah Allah. Masya Allah. Narai takbir. Syekh Salah Sulaiman. Syekh Salah Sulaiman. Masya Allah. Masya Allah. ألا إنما طائرهم عند الله ولكن
شاء الله ما شاء الله. فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن أحسن أحسن. ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. الله الله الله. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. ما شاء الله. أحسن أحسن جميل. تکبیر عظمت قرآن تلاوت قرآن شیخ صلاح سلیمان شیخ صلاح سلیمان ما شاء الله وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا. الله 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 ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه
شاء الله ما شاء الله. Syekh Salah Sulaiman. ما شاء الله